السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Chers élèves, غادي ندويو على les instruments de la politique monétaire. Alors premièrement, عندنا le taux directeur. قلت لكم le taux directeur هو هذاك le taux qui permet de refinancer une banque commerciale auprès de la banque centrale. دونك انا في النص خصني نحاول نقلب على le taux directeur. إلا لقيتو غادي قالوا لك كتبد لي l'instrument تكتب لهم le taux directeur. إلا قال لكم لاكسيون غادي تشوفوا لا بنك سنترال شنو دارت بلو تو ديريكتور، واش طلعت لو تو ديريكتور ولا هبطاتو ولا خلاتو في لو نيفو بحال لي 3 موا اللي كانوا من قبل ولا بحال لا بيريود اللي من قبل. دونك سا سي دون بار لو تو ديريكتور نقدروا نستعملوه في لا رولونس ونستعملوه في لا ريغور. الا كانت لا رولونس كنهبطوا لو تو ديريكتور، الا كانت لا ريغور خصنا نطلعوا لو تو ديريكتور. لو دوزيام انسترومون عندنا لو تو دو لا ريزيرف مونيتير اوبليغاتوار. سي اون ريزيرف qui est constituée par les banques كيحطوها في لو كونت ديالهم عند لا بنك سنترال. سي ان ديبو نون ريمونيري، بزز عليهم يشدوا واحد البارتي من الفلوس ويحطها في لو كونت ديالهم اللي كاين عند لا بنك سنترال. كوم سا لا بنك سنترال كتحكم في لا ليكيديتي. الا بغات لي بنك يبقى عندهم بلوس دو ليكيديتي راه كديليبيري كتهبط ليهم هذاك لو طو ديال لا ريزيرف مونيتير اوبليغاتوار وكتخليهم تبقى عندهم لا ليكيديتي كوم سا بور ستيمولي لا كرواسونس ونطلعوا لي نوفو ديال لي كريدي او سان دو لاكتيفيتي ايكونوميك. بغينا نديرو الميتريز د لانفلاسيون لا ريغور غادي نهبطوا لو طو د لا ريزيرف مونيتير اوبليغاتوار. دونك الا هبطنا لو طو كتطلع لا ليكيديتي عند لي بنك. يعني l'objectif intermédiaire c'est augmenter la liquidité bancaire ou améliorer la liquidité bancaire. بغينا نديرو la rigueur, la stabilité des prix comme objectif final, غادي نطلعوا le taux de la réserve monétaire obligatoire. Troisièmement, on a les avances et les reprises à 7 jours. Alors les avances, c'est de la liquidité. Alors les banques ils vont demander à la banque centrale à travers l'appel d'offres كيمشيو تطلبوا le financement de la banque centrale pour une période ديال 7 ايام. كل الاربعاء كيجيو الطلبات ديال لا بنك سنترال ديال لي بنك كوميرسيال عند لا بنك سنترال وكتريتي هاد لي دوموند. يا اما كتحاول تفينونسي 100% ولا 80% ولا 70%. سي ان فونكسيون ديال لي ديسيزيون بريز ديال لا بنك سنترال فيزافي لي زوريونتاسيون ديال لا بوليتيك مونيتير. يعني انا ملي كنجي اوطون كون بنك كوميرسيال تنقدر نطلب واحد من عند لا بنك سنترال ان فينونسمون. هاد لو فينونسمون لا ديوري ديالو ديال 7 جور. الوغ ملي لي بنك كوميرسيال كيبغيو de la liquidité, il va y avoir des avances, c'est-à-dire que la banque centrale, elle va avancer de l'argent. Alors, il y a des opérations de la reprise. La reprise de liquidité, c'est une opération qui consiste à reprendre la liquidité qui a été avancée. C'est une opération à travers des pensions. Ce sont des pensions livrées. C'est un achat provisoire des titres. La banque centrale a تاخذ ضمانات المناسبة باش يمكن لها تاخذ الفلوس باش يمكن لها تعطي الفلوس من عند لي بنك كوميرسيال. الوغ هاد لي زافونس لا ديوري ديالهم 7 ايام. ما تنساوش حيت كاينين دي زافونس اللي هما اقل من 7 ايام وكاينين اكثر من 7 ايام وكاين اللي كيساويو 7 ايام. دونك حنا كندويو على لي زافونس 7 جور. لي بنك كوميرسيال ياخذوا لا ليكيديتي من عند لا بنك سنترال بور اون ديوري دو 7 جور. الوغ ملي كتجي كتانجيكتي لا بنك سنترال لا ليكيديتي الوغ اوتوماتيكمون il va y avoir une amélioration de la liquidité bancaire. On a un objectif intermédiaire, c'est améliorer la liquidité bancaire ou augmenter la liquidité bancaire. Alors ملي كيكونوا les opérations de reprise à 7 jours يعني reprendre de la liquidité هنايا تنهبطوا la liquidité ديال les banques et par la suite كتكون عندنا maîtrise de l'inflation. عندنا les opérations d'open market. Les opérations d'open market تما فيهم la part lorsqu'elle va acheter ou lorsqu'elle va vendre les bons de trésor مع les banques commerciales. Alors c'est un marché ouvert اللي كاين في le marché monétaire. La banque centrale elle va s'engager انها تشري من عند les banques commerciales هذوك les bons de trésor ديالهم. Alors هذوك les bons de trésor اللي شارين les banques commerciales غتاخذهم la banque centrale وتعطيهم la liquidité. C'est-à-dire que la banque centrale ici va acheter les bons de trésor parce que la liquidité, les banques commerciales ils vont constituer une amélioration de la liquidité et elles vont donner plus de crédit. Alors mais les titres عندنا العكس بغينا نديرو la stabilité du prix خصنا نقصوا la liquidité ديال les banques. اش غدير la banque centrale غتشد des titres ديال les bons de trésor اللي عندها وغتعطيهم les banques commerciales وغتاخذ la liquidité. Alors BAM achète ou vend de la liquidité en fonction des objectifs de la politique monétaire. كانت عندنا الرولونس بنك المغرب هي اللي غتعطي الفلوس وغتاخذ لا ليكيديتي ديال غتاخذ لي تيتر ديال لي بنك. الا بغينا نديرو لا ريغور لا بنك سنترال غتشد لي تيتر اللي عندها غتعطيهم لي بنك وغتاخذ لهم دو لا ليكيديتي. عندنا لي سواپ دو شونج. سواپ دو شونج سي اون اوبيراسيون كي كونسيست ان البنك سنترال كتشد لي دوفيز اللي عندها وكتعطيهم لا بنك كوميرسيال وكتحيد لا ليكيديتي لي بنك كوميرسيال يعني غتهبط لهم لا ليكيديتي ولا سا فا اتر تو افي لو كونترير. سيتادير كو لا بنك سنترال غادي تاخذ دوفيز من عند لي بنك سنترال من عند لي بنك كوميرسيال تعطيهم لا ليكيديتي اي اون كا دو ريغور غادي تحيد لهم لا ليكيديتي وغتعطيهم الدوفيز. دونك الا كانت لا رولونس سي لا بنك سنترال تاخذ الدوفيز اللي عندها. الا كانت
اذا كانت لا رولونس c'est-à-dire si on souhaite relancer يعني نطلعوا البي بي الا بغينا نرولونسيو اش غدير لا بنك سنترال غتاخد الديفيز اللي كاين عند لي بنك كوميرسيال وغتعطيهم دو لا ليكيديتي يعني en fonction de dirham national يعني ارولي الديفيز وهاكو الدرهم سيو عطيو كريديات الا بغينا نديرو لا ريغور ارولي داك الفلوس اللي عندكم بالدرهم وهاكو الديفيز اي كوم ça permettra انهم نقسموا لا ليكيديتي en dirham ما غيعطيوش plus de crédit pour maîtriser l'inflation. Donc عندنا les pensions livrées à 3 mois, c'est un contrat de financement اللي تديرو une banque commerciale مع la banque centrale وكتطلب un financement qui est exceptionnel. C'est un emprunt تديرو من عند la banque centrale pour une durée déterminée de 3 mois وكتعطيها la banque commerciale الضمانات اللازمة et comme ça يمكن نطلعوا la liquidité ديال les banques commerciales et pour pouvoir donner plus de crédit. Donc, on a les avances à 24 heures. Le taux qui est supérieur à celui du taux de 7 jours, c'est-à-dire le taux qui est les banques commerciales de la Banque centrale lorsqu'il s'agit d'un besoin temporaire de 24 heures. Il ne faut pas oublier que le taux qui est plus élevé, c'est très normal. Alors, pour faire face aux besoins de liquidité exceptionnels, qu'il y ait les avances et les facilités de dépôt, la banque elle peut placer l'excédent pour une durée de 24 heures ou de taux d'intérêt qui est provisoire, qui est modéré. Donc, on va avec ماشي كبير بزاف mais au moins ça permettra باش انها تطلع تربح شويه من هذوك الفلوس لي زيكسيدون اللي عندها. Donc c'est un peu ça, j'espère que نكون ما نسيت لكم والو. Alors on a le taux directeur, on a les avances à 7 jours et les reprises à 7 jours, avance à 24 heures et les reprises ou les facilités de dépôt, swap de change, l'open market. Je pense que هادشي اللي كاين راني صيفطو لكم وإلا عندكم دي كيسيون حاولوا تسولوهم. نتوما الانتيغي من هادشي خصكم تحاولوا تعرفوا لا ديفينيسيون ديالهم تعرفوا تجبدوهم لي دوكيومون وتحطوهم في لانيكس اللي بارطاجيت معكم في الصباح في لا بارتي اللي فيها لي بوبليكاسيون لي مال لي فوتو فيهم لي ديسكريبسيون. دونك انا جو بونس كو جاوبت على الاسئله ديالكم ديال لي زانسترومون دا بوليتيك مونيتير كما لاحظتوا راه حنا يعني في الباك ما تنحاولوش ناخذوا اكثر من القياس يعني غادي ناخذوا داكشي اللي غادي نخدموا به ان شاء الله في لي زيتود سوبيريور الواحد يقدر يديفلوبي لو باك جراوند ديالو ويقدر يدير الريشيرش ديالها في هاد ليسونس ونعرفوا شنو هما هذوك لي بون دو تريزور علاش اون ديفينيسيون كي ابروفوندي لوبيراسيون ديالهم كيفاش كدار ولو مارشي ديال لادجوكاسيون تكونوا عارفين دي زيليمون كي سون ريلاتيف لا بوبليكاسيون ديال لابيل دوفر انسي دو سويت كاين توت يعني كاينين المعلومات اللي هما مهمين ولكن هنايا ما ندخلوش في شي حاجه اللي فريمون اللي خارجه على الاطار ديال البكالوريا باش نتوما ما ترونوش خذوا الحوايج اللي غادي يقدروا ينجحوكم وان شاء الله من بعد الانسان يقدر يدير ريشيرش في هاد السونس هذا. يلا تري بيانتو ان شاء الله نلقاو فيديو جديد.